السلام عليكم ورحمة الله. غنشوفو ان شاء الله في هذا الفيديو لا كوريكسيون ديال ليكزارسيس 10 toujours la série 5 la notion ديال لي طابلو unidimensionnel. L'exercice على بركة الله تيقول لنا un tableau A de dimension 1 plus 1 contient une valeur entière triée par ordre croissant. Insérez une valeur val donnée au clavier dans le tableau A de manière à obtenir un tableau de 1 plus 1 valeur triée. Alors نفهمو لي لونسي ديال ليكزارسيس من بعد نشوفو لا كوريكسيون. ليكزارسيس عبارة عن واحد البروغرام اللي كيطلب من لوتيليزاتور باش يعطيك لا ديمونسيون ديال واحد الطابلو، من بعد يدير الغومبليساج ديال داك الطابلو. من بعد ما لوتيليزاتور غيدير الغومبليساج ديال الطابلو، خاص دوك لي فالور اللي غيدخل كيف ما شفنا في ليكزارسيس من قبل خصهم يكونوا يعني باغ اوردر كرواسون، يعني يكونوا تريي. في حالة يعني لوتيليزاتور هو تيدير لا سي مثلا جا هنايا بلاصة 7 حط مثلا 2، الو هنا كيف ما شفنا من قبل ما غاتونجيستراش هذيك لا فالور اللي دخلت حتى يعطي واحد لا فالور اللي كبر من 5 اولا كتساوي 5، يعني سي دو سويت حتى كيكمل لا سيزي. ومن بعد غيتافيشا ليه الطابلو، يعني من بعد ما غيدخل غيدير رومبليساج غيتافيشا، وغيقول لي البروغرام من بعد عطيني واحد لا فالور فال، غيقول ليه دوني فال. باغ اكزومبل لوتيليزاتور عطانا فهاد لا فالور 10. البروغرام شنو خصو يدير؟ خصو يشد هاد الطابلو نيت. اش خصو يدير؟ اول حاجه غيبدا بها هي انه غيزيد واحد لاكاز باش يولي الطابلو يعني لا ديمونسيون ديالو غتزاد، غدير انكريمونطا بواحد، يعني ان غتولي هنايا ايكال 9 لو ميم طابلو. وهاديك لا فالور اللي غادي يعني غيدخل لينا لوتيليزاتور البروغرام ما غيحطاش فهاد لاكاز اللي اللي زاد، انما غيحطها في بلاصتها يعني بالترتيب باغ اوردر كرواسون، يعني غيحطها وتجي ما بين جوج ديال لي فالور، يعني تجي كبر من وحده وصغر من وحده. الوغ باغ اكزومبل حنا ندير واحد لا كومباريزون اللي خص البروغرام يديرها. مثلا هنا عطانا 10، ما بين واحد وجوج ما كايناش، ما بين هادي وهادي ما كايناش، هنا ما كايناش، لا ميم شوز. نوصلوا ل 8 غنلقاو ان 10 محصوره بين 8 و 13، يعني عندها بلاصتها هنا الوسط. الوغ البروغرام اش غيدير؟ غادي يجيب هادو غيدير هكا، غيجيب هادي هنا وغيجيب هادي هنايا وغيجيب هاد العشرة هادي الوغ هذا هو الطابلو جديد وغي افيشيه. اذا ليكزارسيس دابا ملي فهمناه غنمشيو نشوفو لا كوريكسيون ديالو. نحلو بروغرام، غادي نجيو نديكلاريو واحد لي فاريابل تيب اونتي اي جي ان فال و لو طابلو ديالنا اللي غنخدمو به، وغنعطيوه واحد لا فالور ماكسيمال ديالو، ونطلبو من لوتيليزاتور على لا ديمونسيون ديال الطابلو. نعطيوها ان، نقراو هاديك ان، من بعد غنجيو وغادي نديرو قبل ما غندخلو في الرومبليساج باغ بوكل، يعني قبل ما نخدمو بالرومبليساج اللي كنعرفو بالنسبه للطابلو غنجيو نقراو يعني واحد لاكاز، يعني لاكاز زيرو، لاكاز الاولى ديال الطابلو غادي نقراوها، لان الا ما درناش هاد لا ميثود ما عندناش معاش غنديرو لا كومباريزون، حنا بغينا نديرو لو تري، بغينا نديرو داكشي يجي بالترتيب. يعني قبل ما يزيدنا مثلا لوتيليزاتور هذيك ان بلس ان يعني ديك لا فالور الاخرى، خاص ديجا الطابلو يكون في لانسيرسيون يعني في الغومبليساج داكشي تغومبليسا باغ يعني باغ اوردر كرواسون كيف ما قال لينا ليكزارسيس. الوغ كنديرو كنافيشيو تي دو ان دو بوان، نعاودو نقراو تي دو زيرو. الوغ هنا في لابوكل غادي نبداو من واحد، علاش؟ لان حنا ديجا قرينا تي دو زيرو، الا بدينا من تي دو زيرو غترومبلاصا يعني بحال ما درنا والو. هاد تي دو زيرو غتعاود عاوتاني يطلبها لينا هنايا، غيدخل لوتيليزاتور وغتحط فيها واحد لا فالور جديده ما غتبقاش هادي، اذا هادي ما يبقاش عندها الدور ديالها. الوغ غنبداو الطابلو ديالنا من واحد جوسكا ان كوم دابيتود، نديرو واحد برانش تي ديال يعني كل مره عطينا لاكاز اللي بغا اي بلس ان، لان حنا ديجا هنا افيشات تي دو ان، هنا خاصنا نديرو انكريمونطاسيون باش يعطينا تي ديال دو تي دو 3 يعني جوسكا ان، و ان بيان سور ما يدخلش لها يعني اثر قطعا. وغادي نقراو هذيك تي دو اي،
يعني هنا قرينا تي ديال زيرو، هنا غنبداو من واحد، نقرا تي دو واحد، تي دو جوج، انسي دو سويت. غير كندير رابيل باش نحاول نفهمو داكشي ما نلقاوش شي عراقيل. الوغ هنا غندير واحد لا بوكل وايل، او نقدر نخدمها باف، ماشي مشكل نخدمها باف ولا بوايل. انا فضلت نخدمها بوايل باش ما نطولش عليا الخدمه. غادي نقول ليه وايل تي ديال اي اصغر من تي ديال اي ناقص واحد. علاش؟ لان حنا فين واصلين دابا؟ حنا اول بدينا مثلا في لابوكل اليوتيليزاتور قال لي دخل ليا تي ديال جوج، يعني تي الثانيه تي الاولى هي يقرا يدخل اليوتيليزاتور واحد لا فالور، هذيك تي ديال اي يعني هي هادي اللي يقرا، هي هادي اللي تدخل اليوتيليزاتور. اي كومباري مع تي ديال اي ناقص واحد. شنو تي ديال اي ناقص واحد؟ هادي تي ديال واحد انا كومباري مع تي ديال زيرو، ديجا دخلها اليوتيليزاتور. الوغ الا لقاها صغر منها غيقول لي دوني اون فالور سوبيريور كو بورسونتاج دي، وغيافيشي لي تي ديال اي، يعني سوبيريور ديال هاد لا فالور اللي دخل اليوتيليزاتور. مثلا دخل هنا في الاول 7 وهنا دخل جوج، هنا غادي يقول لي غي كومباري لقى 7 صغر من، يعني غادي قال يعني اللي دخلت الاخرى جوج صغر من 7، اذا خص شي حاجه من 7 للفوق تكون كبر من 7. اذا انا غادي اقول ليه دوني فالور سوبيريور كو 2 كو 7. انا خصني ندير تي موان 1، لان الا خليت هاد تي دو اي غي افيشي ليا غير تي دو اي، يعني هاد لا فالور اللي دخل اليوتيليزاتور مثلا قلنا حنا هي جوج، غيقول لي عطينا واحد لا فالور كبر من جوج، يقدر اليوتيليزاتور يدخل 3 غيعاود يعطيه. الوغ هنا نديرو تي ديال اي موان 1، يعني هذيك لا فالور اللي دخلت قبل منه هادي، يعني يجي من الاخر يقول لي شي حاجه تكون كبر من 7. باغ اكزومبل حنا قلنا هنا 7، وهنا غادي يقرا غيقول ليه يعني غيعاود يطلب منه باش يدخل دو نوفو هذيك لا فالور، غيقول ليه تي ديال بورسونتاج دي اي بلس 1، يعني هذه اللي قرا، وغيعاود يقراها وغيعاود يدور عاوتاني وغيدير كومباريزون، لقاها هي اصغر من هذه ثاني، غيعاود يدير نفس لوبيراسيون انسي دو سويت حتى غيدخل شي فالور اللي كبر منها. ملي غيلقاها كبر منها غيخرج ديريكتومون وغيدور في لابوكل وغيطلب عاوتاني لا فالور اللي موراها، يعني اي 2 تي ديال 2 تي ديال 3 انسي دو سويت. الوغ من بعد ما غيدير الغومبليساج ديال الطابلو، يعني يعمر لو طابلو، نقدروا نجيو نديرو واحد لابوكل فور ديال لافيشاج لو بغينا نديروها ماشي مشكل. نديرو برانش باش نديرو اون افيشيو هداك الطابلو اونتي سلاش ان وفيرغول، هنايا اي بلس 1، هنايا اي تي دو اي ديزولي. الوغ يعني هادي درنا غير ديال لافيشاج باش افيشينا الطابلو نعرفو شنو كنديرو. من بعد غيقول ليا دوني فال اولا اكس اولا شي حاجه، مثلا واحد لا فالور اكس، يعني لا فالور اجوتي اللي غادي تزاد في هذاك الطابلو. غنبداو عاوتاني طابلو نديرو واحد لابوكل اخرى من يعني من 0 حتى ل ان، غادي نقولوا ليه اف تي ديال اي اصغر من فال. حنا تي ديال اي عندنا ديجا مدخلينهم في لابوكل القديمه، يعني غير كنعيطوا على نديرو لها كومباريزون مع هاد لا فالور جديده اللي هي فال. الا كانت تي ديال اي اصغر من فال اي تي ديال اي بلس 1 اكبر من فال، اش كيعني هذا؟ هذا كيعني ان هذيك لا فالور محصوره ما بين جوج ديال لي كاز، غيبقى يكومباري كومباري كومباري حتى غيلقاها محصوره ما بين جوج ديال لي كاز، يعني كبر من هذه وصغر من هذه. اش خصو يدير؟ خاصو البروغرام خاصو يدير بلاصه لهذيك لا فالور جديده ويحطها في واحد لاكاز بيناتهم، يعني تجي من مورا تي ديال اي بلس 1 و تجي قبل من هذه، يعني قبل من اللي كبر منها ومن مورا اللي صغر منها، يعني تجي مرتبه ويتاكرازا طابلو يتزاد بواحد لاكاز
وكيف ما شفنا في الديسان يبقى يعني لي كاز يبقاو يتبدلوا، يبقاو يتصاغروا باش تلقى يعني البلاصه ديالي فين غتحط هذيك لا فالور. الوغ اش غنديرو من بعد ما لقينا الكومباريزون في هذيك لا كونديسيون اف، غنجيو نديرو واحد لا بوكل اخرى فور اللي هي هذه فيها جي كتبدا من ان ناقص واحد. هنا علاش غادي نبدا جي من ان ناقص واحد؟